اليوم جبت لكم واحد التحلية، واحد الطورطه بلا بيض بلا فران بلا عجينه بلا حتى شي حاجة، ساهله وبسيطة واقتصادية وكتجي روعه رائعة صدقوني، بالنكهه ديال التشين ولا اللارانشا. الصراحة كتجي ولا اروع. نتمنى البنات اللي شاف هذا الفيديو الله يحفظكم تدعموني باللايك والاشتراك. وهذه هي من اسهل ما يكون، طورطه ساهله مهله واقتصادية، ويلا معايا اكيد لا جربتوها غادي تعجبكم بزاف. عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم اليوم معايا ان شاء الله غندير واحد التحلية ولا اروع شكل طورطه بحال التيراميسو، ولكن الصراحة كتجي مختلفة بالنكهه البرتقال، كتجي رائعة. بالنسبة لهاد الطورطه غنحتاجو هنايا لهاد الصابوياردي اللي كنديرو به التيراميسو. الصابوياردي هنايا متوفر يعني في كل بلاصة اللي كنلقاوه، الصراحة به كنبريباريو التيراميسو. هنايا عندي واحد العلبة ديال la ricotta، هذه الجبن يعني الطبيعي اللي كنلقاوه في السوبر مارشيات. عندي هنا واحد العلبة ديال 200 مليلتر ديال كريمة الخفق. هنايا عندي ومن الاحسن تكون باردة، يعني كانت عندي في الثلاجة يعني تكون باردة. عندي هنا واحد العلبة حتى هي صغيرة ديال سانتا لوتشيا ديال ماسكاربوني. هذه ماسكاربوني اللي كنديروا به حتى هو التيراميسو، يعني حتى هو كنلقاوه في كل بلاصة. الصراحة كيجي واعر في هذا النوع ديال البسكوي ديال الصابوياردو. هنا عندي la maïzena ولا النشا ديال الذرة، المايزينا اللي غنحتاجوها ان شاء الله باش نديروا الكريمة ديالنا. بالنسبة للكريمه انا عندي اللتشين هنايا معصر، كنجيبوا اللتشين بحال هكا نعصروا واحد 4 هكا الحبات، كيبقى على حسب الماء واش فيه الماء ولا به. غنديروا ان شاء الله la crema لانها بالنكهه ديال البرتقال. بسم الله iniziamo. هنا غناخذ واحد ال bol بحال هكا، غنجيب هاد العليبه ديال الكريمة هي اللي غنطلعها اول حاجة. بالنسبة لطريقه تزيين الكريمة غنزينو بالكريمه ديال الحامض ولا ديال التشين، ونزيدو ليها زيت الكراميل ولا تضيفوا شي حاجة اخرى، يعني لكم الاختيار. بسم الله غنزل هاد الكريمة ديالي، وهاد الكريمة خصها تكون fredda، يعني تكون يلاه باردة، تكون يلاه fredda خارجه من الفريغو ولا من الثلاجة بحال هكا. انا كنحاول نشرح حتى شوية واخا غير كلمات بالايطاليه، كتبعوني حتى الاخوات يعني ايطاليات، وما كنشرحش كنشرح غير بالعربية على داك الشيء. Adesso iniziamo. غنخلطو مزيان ولا غنضربو هاد الكريمة ديالنا. بسم الله. الكريمة ديالنا من بعد ما خفقناها يعني راها pronta ولا واجدة. هنا غندير عليها mettiamo la ricotta ولا هاد ال barattolo ديال la ricotta، نديرو هاد العلبة ديال الريكوتا. راكم فهمتوني يا البنات، كنشرح هكا وهكا. نديرو هاد الريكوتا، المهم العلبة ديال 250 غرام ديال la ricotta، 250 grammi della ricotta. هنا بوني غنديروها حتى هي العلبة ديال ماسكاربوني 250 grammi ديال ماسكاربوني، يعني 250 غرام ديال العلبة ديال 250 غرام ديال ماسكاربوني. وهذا المجز هذا بين الريكوتا والكريمه وماسكاربوني، انا بغيت ندير غير علبة صغيرة ديال كريمة الخفق، لان باغية ندير فيها ماسكاربوني باش الا بغيتو هذا النوع ديال الطورطه ولا هاد ال tipo ديال السابوياردي ولا ديال الطورطه ديالكم زوين، ديروا فيه هذا المجز ديال ماسكاربوني مع الريكوتا والكريمه. صافي هنايا بعد ما دمجنا ماسكاربوني abbiamo mescolato mascarpone con ricotta، يعني خلطنا ماسكاربوني مع الريكوتا والكريمه، راه دابا واجدة ولا pronta. انا هنا ما درتش السكر، يعني non ho messo lo zucchero، ما درتش السكر لانه الكريمة حلوة، يعني la crema è già zuccherata ولا حلوة، يعني على داك الشيء درت غير خليت غير الحلاوة ديالها. الصراحة كتجي رائعة. كتجي هي هذيك مع ماسكاربوني والريكوتا وديك العلبة فيها الحلاوة الكافيه. عاد غنزيدوا الحلاوة الكريمة صافي، الله يجعل البركة. بسم الله. غنجيب هاد العلبة هذه ولا هاد القالب باش غنديرو ان شاء الله هاد ال savoiardi ديالنا. نزلو بحال هكا. هنايا عندي واحد الطبسيل خويت فيه العصير ديال البرتقال ولا ديال اللتشين. بغيتو ديروا الحليب ديروا الحليب، لا شفتوا اللتشين يعني ما غاديش يكفيكم هكا، خليوه غير باش ديروا الكريمة وديروا الحليب. بسم الله. هنايا غنغمس هاد ال savoiardi هنايا في الطبسيل بحال هكا. بسم الله. ونحاول نرتب من اسهل ما يكون. الصراحة شي حاجة سهلة وبسيطة وكتجي رائعة في نفس الوقت. هنا بحال هكا نحطو وحيده حدا وحيده. المهم خصنا بالزربه نهزوه، لانه الا دورنا هكا في العصير، الا فزقناه وما هزيناش بسرعة راه يتكسر بحال هكا. هنا هاد الجناب غنكسر وحده هكا على جوج باش تكفيني، يعني تجيني هي هذيك مقاده في الجناب صافي. هنا بسم الله غنحاول ندير شوية الكريم ديالي على هاد البسكوي ولا ال savoiardi بحال هكا، ونحاول نوزع. صافي. هنا من بعد ما كنوزع الكريمة عليها كاملة بحال هكا، يكون الطريقة متساوية. هنا غندير الطبقة الثانية بنفس الشيء، انا غنغمس هكا في العصير وندير هنايا. هنايا غنزيد الطبقة الثانية، يعني باش نعمر هاد بغيتو ديروا ثلاثة ديال الطبقات. انا ما شاء الله ديك الطبقات راهم يعني تعمر لي هاد ال bol ديالي ولا هاد القالب. صافي. هنايا غنسطح الكريمة ديالي ولا غنوزع بشكل يكون متساوي. صافي. هنا غنحاول نقاد بحال هكا هاد الكريمة، نجيبها يعني مقاده. هنايا غنحيدها جنب، غنجيب هاد العصاره. انا الصراحة داكشي اللي عصرت في الاول يعني درت به هو اللي غمست فيه ديك البسكوي، يعني ما استعملتش الحليب. لا استعملتو الحليب راه غير ثلاثة البرتقالات كافيينكم. انا عصرت جوج في الاول وغنزيد دابا نعصر. بسم الله باش ندير الكريمة. هنايا غنجيب واحد الكاسرونه، غنجيب واحد الصفايه. بسم الله. وغنخوي العصير ديالي بحال هكا، ضروري باش نحيدو منه ديك الشوائب. هنايا غندير مايزينا، ندير واحد المعلقة الاولى، غندير الثانية. هنا جوج معالق ديال مايزينا. نحاول ندمج مزيان هنايا فوق، يعني على البارد، وعاد نردو فوق النار. صافي. هنا غنردو فوق النار يبدا يطلع فيه الغليه بحال هكا، ونجيبو هذا به غنديرو التزيين ولا غنزينو به. ها الكريمة ديالي هي كتسخن فوق النار وانا كنحرك فيها باش ما ديرش ديك القوق ولا تقوق. ديك الطورطه ديالي عندي هاد اللعيبة هادية اللي كنديرو بها الطورطات، اصلا كنزينو بها. بسم الله. غنجي ونحاول ندير بحال خطوط بحال هكا. يجيو هكا هابطين بحال اللي متساويين. هنايا واحد الجوجات. صافي بحال هيدا. الكريمة البرتقال من بعد ما كتوجد غنحيد هاد ال fouet من هنا، كتشوفوا معايا بحال هكا كتذوب بحال اللي ما عطيها شي حقه. غنجي هكا غير غنهز غير بالمعلقه، بغيتو ديروا في شي، هي الكريمة البرتقال راه دغيا كتنشف كما كنعرفوا اي كريمة فيها مايزينا فاش كتبدا تبرد خصنا غير بشوية باش ما نجخلطو شي، كتبدا تقصح. صافي هنايا غنهبط بحال هكا. هنا غندير غير شوية كما قلت لكم غير بمعلقه انا كندير، بغيتو ديروا نتوما تعمروها الكريمة، غير هي دغيا كتبرد، المشكل ديالها دغيا كتجمد. بحال هكا. دابا عاوتاني غندير الكراميل. الكراميل راه ملي يكون سخون يعني دغيا كيمشي، انما الكريمة ديال المايزينا كتعقد. صافي هنايا غنزيد ندير عاوتاني وحده اخرى ديال الكراميل. غنزيد وحده ديال البرتقال وحنا طالعين بنفس الطريقة. صافي هنايا طريقه ديال التزيين ساهله وبسيطة، غير بشوية. انا هنايا بحال تخوالي شوية لان درت غير بالمعلقه الصراحة، وهو ها انت دغيا كيبرد هاد الكريمة دغيا كتشد في راسها. انا شاط لي خير الله منا، شوف ما شاء الله راه كتجي غزاله، كتجي ولا اروع. بغيتو تزيدوا تزينوا بشي حاجة اخرى يعني لكم الاختيار، بغيتو ديروا حبيبات ديال الشوكولاط ولا اي حاجة اخرى يعني لكم الاختيار، بغيتو تخليوها بحال هكا حتى هي الصراحة كتجي روعه. وكتبقى هذه التحلية هذا النهار الصراحة واعرة. انا زدت ديك الحبيبات ديال الشوكولاط كيبقاو اختياريا، جربوها البنات راها كتجي رائعة. خليوها في الثلاجة واحد 4 سوايع حتى ل 6 سوايع كتجي ولا اروع. فيها الكراميل مزوقه بالكريمه البرتقال وديك حبيبات الشوكولاط، الصراحة كتجي ولا اروع. نتمنى البنات اللي شاف هذا الفيديو يدعمني باللايك والاشتراك. وهذا هو الفيديو تاع هذا النهار، الى فيديو اخر ان شاء الله. كتبقى هذه هي الطرطه هذا النهار ولا التحلية، الصراحة ساهله ماهله واقتصادية كيف شفتوا معايا. نتمنى عندنا الاستحسان ديالكم، نتمنى تجربوها. نتمنى اللي شاف هذا الفيديو الله يحفظكم يدعمني باللايك والاشتراك. كتبقى حاجة خفيفة وظريفه، وجدوها في اخر لحظة وخليوها تبرد شي شوية في الثلاجة وراها كتجي طوب ولا اروع. هذا هو الفيديو هذا النهار، الى فيديو اخر ان شاء الله. شكرا لكم بزاف من القلب.